بسم الله. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في القناة، مرحبا بكم مع البيطري. كالعادة يوم عندنا خدمة لهنا كالعادة خوتي. ياكم تشوفوا اليوم الجو كيف ما شوية سحاب، برد الحال، ورانا في ال terrain خوتي كالعادة. عيطولنا على خدمة لهنا، ابقاو معنا خوتي تشوفوا خوتي وش كاين. بسم الله. لا لو زدت كنا تدخل الزرق بالله. احكم. Bon رانا كملنا خاوتي خدمة لتما، راكم تعرفوا خاوتي. رانا لقينا نعجة مريضة ونعجة واحدة أخرى عندها السخانة وداويناها بالشي اللي كان، وهاكم تعرفوا خاوتي. وش قولكم اخوتي في الحدب؟ ربي يبارك جنة ولا شو الجبل كيف ما، ربي يبارك جبل على الكيف. شو ربي يبارك. وانا من كنا احنا. وهنا راجعين اخوتي، وهنا خدمنا خدمة خفيفة وراجعين لل cabinet. وهذه هي خاوتي، ما تنساوش ديروا لنا اشتراك في القناة وباه يوصلكم ديما جديد، ومرحبا بكم معنا خاوتي. OK، ما تنساوش ديروا لنا اشتراك في القناة خاوتي. ورانا ديما في ود العنب عنابة. مرحبا بكم اخوتي عند بيطاري.